بسم الله على بركة الله. اليوم إن شاء الله غادي بحال اللي قلنا رمضان على الأبواب، يدخل علينا ربي بالهنا والراحة والصحيحة يا ربي، والشفاء الناس اللي مرضين واللي كيترجى شي حاجة ويتمناها ربي يوصلوا ليها إن شاء الله. عنا اليوم إن شاء الله غنبداو العسل، تحضير العسل. عنا درت قالب ديال السكر ومع إطرو ديال الماء بات حتى داب، واللي مزروب ولا شي حاجه باغي بسرعه يجلس كيحركو حتى يذوبو هو تذوبيه نتيا وداك الساعه بدا بالتحضير ديال العسل ديالك. انا خليته بات على حيت ما مزروباش، خليته بات هو. ودرت فيه عويضه القرفه، ما كانش عندي القرفه عواد مكمولين، كنت فرفشتها ديجا باش نطحنها وموجداها. درتها هكذاك لان مازال غادي نستي من بعد، نستي العسل ديالي من بعد. ودرت فيها قبيصه ديال الملحه. انا بحال اللي قلت لكم كيعجبني ندير مليحه في الاخر باش كتحيد داك البسوليه ديال اي شي حاجه كنا غنحضروها. هانتي السكر ها هو فين ها هو مازال يلاه انتي دايب في الصل، هو عاد غادي تبدا تغلي ان شاء الله. انا درت فيها حمضه كبيره شرائح، قطعتها شرائح. هنا فين نحطها، وغادي نديرو معاها بعض المنسمات اللي بغا، كل واحد حسب الذوق. اللي كيبغي شي نكهه يقدر يديرها في العسل ديالو. انا درت هذاك سميتو، عندي شويه ديال الزعتر، شويه د منتا، شويه ديال فليو، ودرتهم في صريره. انا هنا حطيتهم باش نوريكم، انا ديجا موجداهم في صريره ودرتهم في العسل ديالنا. وعلى حسب، انا بحال اللي قلت لكم على حسب النكهات، كل واحد شنو كيبغي. كاين اللي كيبغي داك ينسمها بالزهر والفاني، كاين اللي كيبغي القرفه. انا ديجا وجدت هذوك الاعشاب في صريره مع حبوب اتاي. عندي انا دي ساشي، نتوما بامكانكم ديروا حبوب اتاي في الصريره مع داك الاعشاب وديروهم تماك في العسل ديالنا. الطيب معاها كنخليوها على عافيه مهيله، مره كنحركو باش ما يلصقناش السكر لتحت على بيد ما يذوب، غير كيبدا يغلي كيذوب. عندي تماك، عندي انا هنا قدامي هي عندي المسكه حره، وعندي الزهر. هاد الكاس الزهر كنديرو حتى الاخر حتى كتوجدنا العسل ديالنا، وعاد كنخويوه. نزيدو فيها داك الكاس ديال الزهر، وكنزيدو فيها معلقه صغيره ديال مسكه حره باش العسل ديالنا باش كتبدلنا على المعسلات ديالنا اللي درنا. اي حاجه بغينا نوجدوها كتكون كتخلي العسل فيها واحد النكهه زوينه، وباش كتبدلنا على المعسلات ديالنا اللي كنوجدو ان شاء الله. وهكا توجد العسل ديالنا. هانتوما من بعد ما طابت وجدات لي، من بعد ما وجدت العسل وخليتها، بقات انا خليتها ليله كامله صبرت عليها. علاش؟ باش نعرف داك القوام النهائي ديالها، باش الا بقات لي خفيفه شويه نزيد نردها تغلي تشرب شويه. وإلا كانت هي هذيك انا هكا عجبتني، لانها كتكون شويه قابطه راسها مزيان، ثقيله شويه، باش كتلصقنا على المعسلات ديالنا، باش كتثبت على المعسلات ديالنا. وما نقولك جات رائعه، ما نقولكمش على الريحه ديالها ولا المذاق، جات زوينه ومن السما وجات بنينه، وان شاء الله غادي تعجبكم. وهاد ومن واخات تكون هكا تشوفوها بحال اللي ثقيله شويه، راه ملي كنبداو نديرو فيها شباكيه سخونه ولا بريوات سخان، راه هي كتطلق وكتخفف وكتجي رائعه.
ان شاء الله يا ربي. انا متاكده انكم غادي تجربوها وغادي تعجبكم. انا دائما كتعجبني شي حاجه بيتيه، شي حاجه ديال الدار، شي حاجه اللي كنصايبها بيديا كنكون مطمئنه. بسم الله. من بعد ما وجدنا العسل ديالنا وشفتوها القوام النهائي ديالها كانت رائعه، دابا ان شاء الله غادي نبداو في الشباكيه ديالنا. الشباكيه انا غنوجد الشباكيه ديالنا القديمه الاصيليه اللي وراتني الوالده ديالي. كنوجد الشباكيه اللي وراتني امي. ان شاء الله غادي نحتاجو المقادير. كيلو ديال الطحين انا موجده غير شويه، ما غاديش ندير بزاف لان ما هذا هو المقدار اللي محتاجه انا في رمضان. كيلو ديال الطحين، دايره معاه معلقه ديال الخرقوم، ما كنديرش داك الملون الزعفران، كندير الخرقوم. درت معلقه صغيره ديال مسكه حره، طبعا قبيصه ديال الملحه بحال اللي كنقول دائما، قبيصه ديال الملحه، عشق كبير ديال النافع. طبعا النافع راكم عارفين ماشي عاد غنقولها، النافع راه كلنا الحمد لله كنقيوه نغسلوه ونقيوه ونطحنوه مزيان. معلقه كبيره ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوه، معلقه كبيره ديال القرفه طحناها على يديا. طبعا واحد صفر بيضه، هي الصفر لان الابيض كيطلق لنا الرغوه بزاف في القلي، كنديرو غير الصفر. عندنا كاس ديال المزهر، عندنا كاس الزبده مذوبه، وعندنا نص كاس ديال الخل، وعندي زلافه يعني بمقدار كاس ونص العنبه، كاس ونص، 2 كيسان على حسب الكؤوس ديال العنبه، لان كاين الكاس العنبه اللي عندي بمقدار ديال شي شويه عريض، وكاين اللي انا المهم درت 2 كيسان ديال العنبه ديال اللوز مطحون مزيان ومغربل ومطحون باش ما كيقطعناش العجينه. وعندي 2 كيسان ديال النافع، ديال الجلجلان، 2 كيسان ديال الجلجلان بلوتو، سمحوا لي، 2 كيسان ديال الجلجلان حتى هو مطحون ومعاود ومغربل باش كيتحيدوا منه داك الحبيبات نهائيا باش ما كيقطعناش العجين. درت نص كاس ديال الخل، درت داك الكاس ديال المزهر، ودرت داك الكاس ديال الزبده مذوبه. وإلا ما قدونيش هاد المقادير الطحين، بحال اللي قلت لكم الطحين كاين اللي كيشرب بزاف وكاين اللي ما كيشربش بزاف، يعني الا بقى ناقصنا ما كانش عندي العجينه بحال اللي باغاها، كنزيد شي شويه ديال الزهر باش حتى كنجمع العجينه مزيان، حتى كتجمع لي العجينه. هنا نخدموا العجينه بشويه حتى كتنتج منا المقادير كامله بحال اللي كتشوفوا. بنيتاتنا يتبعوا غير بشويه، وان شاء الله غادي تجي معاهم الشباكيه، وغادي تفرح راجلها. بنيتات ديالنا يفرحوا رجالاتهم وحماتهم ويفتخروا بهم، يقولوا عروستنا كتعرف دير كل شيء، توجد لهم في رمضان. واللي مازال في دارهم توجد لميمتها، توجد لعائلتها. وليداتنا كلهم كيبغيو هاد التحضيرات ديال رمضان، كيحسوا برمضان، كيحسوا بهاد باش كنحسوا بالجو ديال رمضان بهاد التحضيرات، بهاد ريحه النافع وريحه القرفه وريحه الزهر في الدار. كيدخلوا وليداتنا من المدرسه كيشموا هاد الريحه كيفرحوا، ريحه القليان الشباكيه، ريحه كيفرحوا بهاد الاجواء، كيعيشوا هاد الاجواء. نتمناو الجاليه ديالنا المغربيه اللي برا، اللي مساكن هما محرومين من هاد الاجواء ديال رمضان وديال العيد، ولكن انا ما نخافش على بنيتاتنا العربيات والمغربيات اللي راهم في الجاليه المغربيه،
متاكده ما كيحرموش وليداتهم من هذا الشيء، وكيوجدوا لهم باش كيخليو وليداتهم دائما مرتبطين بالاصاله ديالهم، باسلامهم، مغربيتهم، ولا باي دوله عربيه بعرب يعني بالتعربي ديالهم، يعني انهم كيبقاو مرتبطين بالاصاله ديالهم وبلادهم فين ما كانوا في اي بلاد. حنا الحمد لله كلنا مسلمين، كلنا الحمد لله خوت، كلنا ها حنا هانتوما حنا كنجمعوها. انا هي باش ما نطولش عليكم كنحاول نسرع الاخر باش ما نطولش عليكم، باش ما نبقاوش تملوا من الاخر من هذا من الفيديو. هانتوما انا غادي نجمعها، انا نبقى هكا مستمره كنعلك فيها حتى نجمعها مزيان. طبعا كنعلكوها شي شويه مزيان حتى كتنسجم المقادير ديالنا. كنعلكوها تقريبا شي 5 دقائق ولا، وانتي كتعلكيها مزيان بيديك. هانتوما كتشوفوا معايا، هانتوما ها هي العجينه ديالي ما قاصحاش وما رطباش. نديرها في فيلم اليمونتير بلاستيك غذائي ونخليها شي شويه ترتاح، نخليها ترتاح شي شويه، شي 10 دقائق ولا 15 دقيقه، وداك الساعه نبداو ان شاء الله في التقطاع ديال الشباكيه ديالنا. وبالنسبه للتشباك راه كاينه طرق كثيره ديال التشباك. كل واحد حسب الذوق، يعني بالنسبه للتشباك ديال الشباكيه كل واحد حسب الذوق. احنا كنطلقوا العجينه مزيان، كنطلقوها مزيان وبحيث السمك ديالها ما تجيش غليظه. الا جات غليظه ما غاديش تجينا، غادي تجي غليظه بزاف وغادي تجي ما غاديش زوينه. انا كتعجبني تجي قد ما رققنا الاخر كتجي مقرمشه وكتجي زوينه، يعني ماشي قاصحه ولكن كتجي داك القصوحيه فيها يعني هشيشه قاصحه وميم طون رطبه في الفم، يعني ماشي ما كتجيش. اما الا كانت غليظه كتجي ما كيجيش المذاق هو هذاك وما كتجيش زوينه. انا كيعجبني السمك ديالها يكون رقيق. واللي عنده خلاص الماكينه غادي تسهل عليه الطلاق، انا ما كنتوفرش عليها. ونسيت ما قلت لكمش، العفو سامحوني، درت باكيه ديال الخميره ديال الحلوى بيكين باودر وديال 8 ملغ ديال 8 ملغ، ودرت شويه ديال خميره حبوب على الراس عاشق صغير ديال القهوه. درت شويه على الراس ديال العاشق، لان الا كثرنا الخميره راه الحلوه ديالنا غادي تخمر بزاف وما غاديش زوينه. هانتوما انا قطعت كندير 5 6 كنطلعها، انا كنهز وحده نعاود نقطع وحده اخرى. هانتوما 1 2 3 عندي الجراره شويه قديمه 4 ها 5 كنقطعها. انا كتعجبني شباكيه صغيره، اللي بغى الشباكيه كبيره يقد يدير 6 ديال التقطيعات، 6 ديال الخويطات سميطات، يدير 6 سميطات وكتجي شباكيه كبيره. انا دائما كتعجبني الشباكيه هكا صغيره، كتجي راقيه وكتجي انيقه وكتجي حتى في الماكله الكبيره بحال دابا يقد الواحد ياكل غير نص وحده وما يقدرش يكملها وتبقى كتضيع. هكا صغيره الواحد غير ياكل حبه، قد يزيد الجوج يزيدها ما قدرش، المهم على حسب المذاق، على حسب الذوق ديال الواحد، على حسب الحلاوه اللي قدر عليها. انتما انا طريقتي هذه طريقه الشباكيه القديمه هذه اللي كندير، واللي عجباتو يدير طرق اخرى.
عندكم الاختيار، ديروا طرق أخرى ديال الشباكية. أنا قلت لكم التشباك راه مسألة ذوق ومسألة كل واحد. أنتم كنهزوا وحدة ونخليو وحدة ونهزوا وحدة، وهذوك القنيتات اللي كيبقاو هذوك الودينات الصغار كنخشيوهم من التحت وكنورقوا باش كنخرجوا داك كندوزوهم من التحت. ها انتم وكنجمعوا الجنيبات باش ما كتحلناش الشباكيه في القليان. ها انتم غنستمروا هكا احنا حتى نساليو ان شاء الله المقدار الشباكيه اللي عندنا. تقريبا هذا الكيلو ديال الطحين مع هاد المقادير تقريبا كيديروا داك 2 كيلو ديال الشباكيه، 2 كيلو شويه. احنا غنستمروا هكا في التقطاع، نستمروا في التقطاع في الشباك ديالنا حتى هانتوما كتشوفوا معايا. انا شبكت الشباكيه ديالي، ساليت انا بديت في القليان، ما غاديش نكمل دابا. طبعا باقي لي العجينه، ولكن انا غير باش نوريكم، باش تشوفوا معايا ونوريكم. هانتوما انا كنقليو الزيت ديالي، طبعا سخنات وغلات مزيان. حنا كنقليو الشباكيه ديالنا باش تشوفوا معايا القوام النهائي ولا تكستور التاليه وكيفاش كتوجد لنا الشباكيه ديالنا. هانتوما كتبدا تحمر، ما تخليوهاش تتولي بنيه مغلوقه لانها تكون فيها النكهه ديال الحرقيه، كتكون غير ذهبيه هكا. ما تنساوش انا العسل ديالي راه خليتها مازال قابطه في راسها مزيان، ولونها راكم شفتوه بني مغلوق، يعني هذا اللون غادي ينعكس على الشباكيه وغادي يعطيني لون رائع للشباكيه. ان شاء الله يا ربي غادي تعجبكم وغادي ديروها. وما تنساوش ديروا لي جيم وديروا ابوني وديروا لي جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله غادي نسالي هادشي. انا غنوريكم الشباكيه في الاخر كاع ان شاء الله. شوفوا الشباكيه ديالي كيف جات. غتاكلوها بالصحه والراحه ان شاء الله. غتجربوها، انا متاكده غتجربوها وغادي تعجبكم وغتاكلوها. ما تنساوش ديروا لي التعليقات ديالكم باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تفعلوا جرس التنبيهات. وشكرا ورمضان مبارك.